حبيباتي، ان شاء الله فيديوهاتي يلقاوكم دائما بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال يا ربي. اليوم جيت نشارك معكم وصفه gâteau sec، حلوة جافة ومحشيه، تجي بزاف بزاف بنينه ونديروا لها ال glaçage تاع شوكولا. نبداو بسم الله بالمقادير على بركة الله. عندي 2 حبات بيض، عندي 2 حبات بيض، بسم الله نديرهم في ال récipient هكذا. البيض تاعي راهو مغسول، 2 حبات بيض نحطهم de côté. عندي فانيلا مع قريصه تاع ملح، بسم الله. عندي فانيلا مع قريصه تاع ملح، انا حنديرها بالكاكاو، تقدروا ما ديروش la vanille، mais انا نحب la vanille على جال ريحه البيض. عندي كاس سكر حبيبات، كاس سكر عادي هكذا. نخلطهم جيدا بال fouet برك، هذا ما كان حتى يذوب لنا كامل الخليط. هكذا انا ندوب كامل السكر ونرجع معاكم. هذيك حبوباتي شوفوا ضربته بال fouet حتى نشوفوا الخليط بياض complètement ولا بيض. شوفوا هكذا. انا هنا واش نضيف له؟ عندي كاس زيت، زيت المائدة او الزيت العادية، زيت نباتيه، نضيف كاس ونخلط جيدا. كما تعرفوا الحلوة تاع الزيت لازم نخلطوها جيدا باش تجي هشيشه هكذا. نخلط مليح، وانا كيلت بنفس الكاس، كيلو بنفس الكاس كامل المقادير هكذا. هكذا خلط جيدا. انا هنا واش عندي؟ عندي 3 ملاعق كبيرة تاع الفول السوداني اللي هو الكاوكاو مرحي محمص ومرحي، وعندي كاس تاع مايزينا اللي هي نشاء الذرة، كاس تاع مايزينا كما قلت لكم نفس الكاس كيلت به كامل المقادير هكذا. ونخلط. وعندي 2 ملاعق تاع كاكاو، الكاكاو البني او الكاكاو المر، عندي 2 ملاعق. حبيتو ديروها بيضة ديروها بيضة، تقدروا تستغنوا على الكاكاو هكذا. ونخلط جيدا كما راكم تلاحظوا، نخلطو مليح بال fouet باش دوك نستعمل يدي هكذا. هذا هو الخليط. هذا c'est bon. انا نحي ال fouet puisque الخليط راهو بدا يتقال هكذا، نديرو كامل الزوائد نحطو de côté. انا هنا واش نجيب؟ عندي كيس خميره الحلويات، وعندي الدقيق الابيض اللي هي الفارينه، نحطو تدريجيا بهالطريقة، ونضيف له كيس خميرة الحلويات وزن 10 غرام هكذا. نصفيه هكذا. دائما المواد الجافه غربلوها، انا la farine تاعي راني مغربلتها، غربلتها قبل مع المقادير كي حطيتهم كامل هكذا. بسم الله يا ربي، حتى نتحصلوا على عجينه تكون vraiment طرية هكذا. نزيد نضيف الدقيق الابيض، la farine، طحين ابيض او فرينه. هكذا بلا ما تعجنوا. انا هنا مانيش نعجن، راني ندخل juste، راني ندخل في la farine. هاد الحلوة ماشي obligé ديروها محشيه، تقدروا ديروها normal جافة كيما تقدروا، ما تكلاسيوهاش، كل واحد واش يحب. نتوما تقيدوا بالوصفه والتزيين والحشو يقعد اختياري. هكذا نلايمها كامل بهذه الطريقة، نلايمها كامل حبوباتي ونرجع لكم. هاوليك حبوباتي، شوفوا هذا هو القوام تاع العجينة. نتحصلوا على عجينه ما تكونش تتلاصق في اليد، طرية وما تلاصقش في اليد. انا هنا واش عندي؟ عندي هاد الحشو اللي déjà درت به وصفه ما حطيتها لكمش في اليوتيوب، قعد لي منه هاد الحشو، قلت ولا غير نديرو في pourquoi pas نحشي به هاد ال gâteau sec. هاد الحشو عبارة على واش؟ عبارة على كاوكاو، ورحيت الكاوكاو حمستو à peine، حمستو على بياض ورحيتو، ضفت له قفريط مرحي دوق شوكولا، وليمتو ب chocolat à tartiner. هذا هو الحشو. انا هنايا وزنتهم الكريات الوزن تاع 10 غرام، 10 غرامات، وانتوما ديروا واش حبيتو. حبيتو ما تحشيوهاش، ما تحشيوهاش normal، ما فيها بس. هكذا حبوباتي. شوفوا انا هنا واش ندير، نحكم كريه، حبيتو شوفوا حبيتو تشكلوها باليد normal، حبيتو توزنوها. انا هنا حنوزنها وزن 30 غرام، 33 جات، نقص لها شوية، 29 31، bon معليش ما فيها بس 30 ولا 31. هنا واش ندير، نحكم الكريه نفتحها ونحشيها بالحشو ديالنا ونغلق عليها هكذا. شوفوا هكذا كما راكم تلاحظوا هكذا نتحصلوا على كريه. حبيتو ديروها في كاش moule ديروها في كاش moule، انا نخليها هكذا. نجيب صينية عفوا فيها ورق الطهي ونحطها هكذا. نكمل نزيد واحدة اخرى نوزنها 30 غرام، عيني ميزاني جات 30 غرام. نزيد نحشيها هكذا ونغلق هكذا ونديرها هكذا ونخليها هكذا، نحطها في الصينية. نزيد معاكم حبيبه واحدة اخرى هكذا، نوزنها جات 34 30 غرام، ونزيد نحشيها ونكمل كامل الكمية بنفس الطريقة هكذا. شوفوا ويجي كاطو بزاف بزاف بنين وحشيش، يجي هايل هكذا. نحطها في الصينية ونبعدهم على بعضهم puisque فيهم خميره الحلويات راهم رايحين يزيدوا يتنفخوا شوية. انا حبوباتي نكملهم كامل بنفس الطريقة، ندخلهم الفرن، راني مسخناتو déjà على 180 درجه، يطيبوا مده maximum 10 دقائق. هذا ما كان ما تفوتولهمش، كيما على بالكم اي عجينه فيها الكاكاو تمتم تنشف وطيب. ندخلهم بعد ما يبردوا نكلاصيوهم مع بعض. قعدوا معايا حبوباتي. شوفوا حبوباتي، هنا عندي شوكولا، عندي 3 انواع تاع الشوكولا، عندي les pépites de chocolat noir، عندي chocolat blanc، وعندي chocolat au lait. هاي ليك انا هنا حندوبهم au bain-marie على حمام مائي او حمام مريم، حندوبهم على حمام مائي ونضيف لهم ملعقة كبيرة تاع الزيت باش تمدلي la brillance. هذا ما كان. دوك تبرد لي الحلوة ونكلاصيوها مع بعض. قعدوا معايا حبوباتي. هاي لك حبوباتي، شوفوا انا هنا الشوكولا، شوفوا ذوبتها كما قلت لكم au bain-marie كما راكم تلاحظوا، وضفت لها ملعقة اكل زيت. هذا ما كان. وهاي ديك الحلوة تاعي بعد ما طابت لي، شوفوا قلت لكم تنشف برك، هذا ما كان. شوفوا اللون تاعها يكون في ال clair، تنشف برك، هذا ما كان. انا هنا راهي باردة. واش ندير؟ نحكم الحبة نغطسها برك هكا في الشوكولا غير من الفوق، ما تدخلوهاش كامل، هكذا برك. هكذا نغطسها غير من الفوق، هذا ما كان. وندير لها هنا عندي كاوكاو، هاولي كاوكاو محمص ومرحي في الخشين، ندير لها الكاوكاو من الفوق. وانتم التزيين ديروا واش حبيتو، انا هنا حبيت ندير كاوكاو، نتوما ديروا واش حبيتو. هنا عندي ورق تاع الطهي، هايليك نحطها فوق ورق تاع الطهي هكذا. نزيد نكلاصي معاكم حبيبه. هكذا، وندير لها الكاوكاو من الفوق، هذا ما كان. انا هنا حبوباتي نكملهم كامل بنفس الطريقة ونوريه لكم في صحن التقديم. قعدوا معايا حبوباتي. هاي ليك حبوباتي الشكل النهائي تاع الكاطو تاعنا، شوفوا خرج ولا اروع. انا هنايا درتو في les caissettes باش يجي هكذا شباب، وانتوما ديروه فاش حبيتو. انا هنايا نقسم لكم حبيبه باش تشوفوا الكاطو. بسم الله، نقسم لكم حبيبه هكذا باش تشوفوا القوام تاع الكاطو. هاوليك شوفوا، هاوليك شوفوا محشي لداخل. هاوليك نقسمها لكم، شوفوا ها يجي يتفتت. شوفوا هاوليك القوام ديالو، هاوليك شوفوا ها يجي الله يبارك، والحشو ما يجيش يابس. نتمنى الوصفة تاع اليوم تكون نالت اعجابكم. استنوني في nouvelle vidéo. مع السلامة حبوباتي، دمتم في رعاية الله وحفظه. مع الف سلامه.